بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. موضوعنا اليوم سوف نتحدث عن علامات وإمارات العد التنازلي لوصول الطارق إلى الحضيض الأرضي. أولا على الجميع أن يعلم أننا نراقب جرم سماوي تحدى جميع قوانين الفيزياء الفلكية، بدليل أن علماء مرصد أسوريكس الروسي للأبحاث الفيزيائية الفلكية في آخر رصد لهم قالوا أنه قد توقفت حركاته في فبراير ويونيو 2018 كل مرة لمدة 184 ساعة، وأن أقماره أصبحت تدور مع عقارب الساعات بعد أن كانت تدور عكس عقارب الساعة، وأن ديله النيزكي زاد حجمه خلال الستة أشهر الأخيرة بنسبة 10%، مما جعل علماء الفيزياء الفلكية الروس في حيرة من أمرهم، لأن هذا غير ممكن من الناحية العلمية، كما قال تعالى: وكل في فلك يسبحون. فهذا الكون لا يمكن أن يكون مستقرا بأي حال من الأحوال إلا إذا كان كل جرم من أجرامه في حالة حركة مستمرة، ولو حدث أن توقف أي جرم عن الحركة لانجذب فورا إلى أقرب الأجرام إليه بسبب قوة الجاذبية التي أودعها الله في هذه المادة من الكون. وهذا دليل على أن هذا الجرم يسير بأمر إلهي فهو مأمور. ثانيا، نحن لا نعلم الغيب، ولكن بالاستنتاج العلمي نستطيع تقدير موعد الوصول التقريبي حتى لو تم قطع الانترنت. ما سيحدث كالتالي: ليعلم الجميع أولا أن قطع الانترنت يوما ما سيقطعنا، وليعلم الجميع أن وصول الطريق هو بعلم الله سبحانه وتعالى مهما بلغت دقة التوقعات، لكننا سنعلم قبل أن يصل للحضيض ب6 أشهر على الأقل، فهو لن يأتي بغتة إلا على عامة الناس والغير المصدقين والذين يظنون أنه لن يأتي أبدا. أولا، سينهار الدرع الأرض المغناطيسي عدة مرات متتالية، ويتبع هذه الانهيارات زلازل الميغا ريختر وتوران جميع البراكين، وستبدأ بضرب الصفائح الجيولوجية ابتداء من دخول طريق مدار المشتري، أي قبل 10 أشهر تقريبا من موعد الوصول. ثانيا، عندما يصل إلى مدار سيرس مدار الكويكبات يظهر كنجم خافت بمحاذاة الحزام المجري، ويكون فريدا ومميزا بشكله، ولا يرى إلا بالتوجيه الصحيح للتلسكوب. وعند خروجه من مدار سيرس سيبدأ نمو الذيل البلازمي أكثر فأكثر، وذلك بجذبه للعديد أو الملايين من النيازك التي توجد في مدار سيرس ومدار الكويكبات. ثالثا، عندما يتخطى مدار المريخ وتتحقق الرؤية العينية يبدأ نمو الذيل البلازمي من مشرق الأرض إلى مغربها، وهذه علامة عمود النار التي جاء في الأحاديث، ويلزمه 3 أشهر للحضيض الأرضي، وسيرى كنجم أحمر لامع، والأرض ترتجف يملأها الفوضى وزلازل مدمرة وانهيار كلي للمدن. رابعا، عندما يصل مدار عطارد واندفاعه نحو الأرض بعد الحضيض الشمسي سيرى في وضح النهار كشمس مديلة مرعبة، وبعد ذلك ب20 إلى 25 يوما سيكون الحضيض الأرضي، أي دخول الأرض في المجال البلازمي والتحول القطبي، وتكون سرعة خيالية لاكتسابه تسارع جديد من الشمس. خامسا، وسيكون هناك علامتين تدلنا على موعد الحضيض الأرضي أو الصيحة، وهي خسوف القمر وبعدها كسوف الشمس في نفس الشهر يوم تبلى السرائر. وعندما يقترب الطارق من الحضيض الأرضي قادما من الجنوب على خط مسير الشمس فإنه سيقوم بدفع القطب الشمالي بقوته المغناطيسية الهائلة، وبعدها يقوم بسحب القطب الجنوبي للأرض نحوه، مما سيتسبب في ظاهرة انقلاب المحاور
محاور الأرض. عندما تجد خرطوما من الجزيئات المغناطيسية الموجهة إليها ينحرف القطب الشمالي ويسحب الجنوبي، وهذا الحدث ينعكس كفترة من الظلام في نصف الكرة الأرضية الشمالي لمدة 3 أيام تقريبا، وفي نفس الوقت يحدث كسوف كلي في نصف الكرة الجنوبي. وعند انقلاب المحاور ستتحرك جميع البحار والمحيطات والأنهار حول العالم من الجنوب إلى الشمال، وبعد مرور الطريق واستعادة الأرض لتوازنها ستعود هذه المياه من الشمال إلى الجنوب، ولكن على هيئة موجة عملاقة ثابتة، مما سيتسبب بغرق العديد من البلدان والمدن والسواحل. ونرجو من الله أن لا نكون قد أصبنا وأن يتحقق توقعنا. وفي النهاية هذا اجتهاد بشري يقبل الصواب والخطأ، والله أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.